درتي فوطو لله. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا جميع دسر حجم عائلي اللي حدث تفاعل كبير في مواقع التواصل. اذا نبداو ان شاء الله مقادير وطريقه التحضير. الطبقه الاولى ان شاء الله غادي نحتاجوا لتر من الحليب، كاس من الدقيق الابيض، كاس سكر، ملعقه كبيره نشا، 4 ملاعق كاكاو مر يستحسن ان يكون من النوعيه الجيده، زبده، شوكولا اختياري يعني ممكن تستغناو عليه، وقلنا ملعقه زبده، و2 سكر فاني. اذا بداو على بركه الله طريقه التحضير. اذا في اناء كنوضعوا لتر حليب، كنديرو مع سكر كاس سكر، 2 سكر فاني، ملعقه نشا، ملعقه دقيق، و4 ملاعق كاكاو مور. كنحركوا العناصر جيدا حتى تمشي لينا كل التكتلات، كلشي التكتلات. اذا نحركوا جيدا على هذا الشكل. الا ما كانش متوفر الدقيق الابيض ممكن نستعمل مايزينا، لانه الدقيق كيعطينا قوام جبني، يعني ماشي بحال المايزينا او النشا الذره كتعطينا قوام بحال ديال المهلبيه. الدقيق كيعطينا قوام طري شويه يعني مثل الجبن، هذا هو الفرق بيناتهم. اذا هنا فاش استعملت كاس دقيق ابيض وزدت عليه ملعقه ديال نشا الذره باش يعطينا القوام اللي انا بغيت. اذا كنستمر في التحريك جيدا. اذا من بعد ما كنحرك مزيان كيف ما كتلاحظوا كيبقاو ليا قليل من التكتلات. اذا كنصفيهم في اناء اللي غادي يمشي للفرن. اذا الان غادي نحطوا لاكريم ديالنا فوق النار. اذا وضعت الخليط فوق النار، نار متوسطه، كنستمر في التحريك. ضروري نحركو باش ما تشكلش لينا تكتلات. اذا نستمروا بهذه الطريقه حتى يعقد لينا الخليط. كيف لاحظتوا حبيباتي اذا الخليط بدا كيعقد، ما كنوقفوش التحريك نهائيا باش ما تشكلش لينا تكتلات. يعني نستمروا نحركوا بهذه الطريقه. وفي هذه المرحله كنزيدوا قطع الشوكولا. اذا هذه اختياريه، غير انها كتعطي طعم
قوي ديال الشوكولا وطعم كونسونطري، يعني كتكونسونطرا لنا هاد الشوكولا. استعملت هنا تقريبا 4 قطع شوكولا. كنستمروا في التحريك حتى كيذوب لينا الشوكولا. كنزيدوا قطعه الزبده. اذا كنستمروا في التحريك لين كيذوب لينا الشوكولا والزبده. النار قليله جدا. اذا كنستمروا بهذه الطريقه حتى يذوب لينا جميع الشوكولا والزبده، ونطفيو النار وندوزو للمرحله التاليه. اذا في الصينيه تكون حجم عائلي ممكن نديروهم قوالب فرديه. نديرو شويه الشوكولا بهذه الطريقه. ممكن تستعملوا حتى شوكولا محلى او جوز الهند غير باش ما تلصقش لينا الطبقه الاولى بهذه الطريقه. من بعد كنجيبوا الخليط ديالنا فوق النار. يعني خصنا في ساعه نصبوه في الاناء لانه كتشكل واحد الطبقه. اذا هاي الطبقه الاولى. انايا حبيت انني نزيد هاد البسكوي، يعني بسكوي عادي اختياري الا بغيتو، يعني باش تكون عندي واحد القرمشه في الدسر ديالنا. ما حبيتش انه يكون كله كريم، يعني هذه غير اضافه ديالي ممكن تستغناو عليها. دونك كنحطوه بهذه الطريقه. اذا من بعد ما نصفت الشوكولا ديالي كندير فيلم اليمونتير، كندخل للثلاجه مده دخلناها يعني تبقى ساعه في الثلاجه. من بعد ندوزو للطبقه الثانيه. الطبقه الثانيه غنحتاج ليها جوج ديال الكريم شونتيي حسب المتوفر. انا استعملت هذه اللي سائله. هذه كريم شونتيي الحلويات. موس شونتيي. الا ما عندكمش ممكن تستعملوا لا موس بودر، شونتيي بودر، تخلطوها مع الحليب بارد. السر هنا باش طلع لكم الشونتيي هو يكون لا كريم بارده. يعني انا حطيتها في المجمد واحد 5 دقائق حتى بردات مزيان. وايضا البول اللي انا كنحط فيه راني دخلته الكونجيلاتور برد شويه. اذا كنبدا نطلع في لاموس ديالي. ما كنحتاجو لا السكر لا والو لانها ديجا مسكره. اذا كنحطو الطبقه ديالنا ديال لا كريم فريش ديال كريم شونتي عفوا.
كنديروا الخليط. ملاحظه الطبقه الاولى خصها تبرد جيدا، يعني تقريبا ساعه في الثلاجه. انا لضيق الوقت ما خليتهاش تبرد بزاف. اذا كنصلحوا بهذه الطريقه. شو ما عليكم. اذا كنصلحوا الطبقه ديال الشونتيي بهذه الطريقه وكندخلوها للثلاجه مده ساعه الا ربع تقريبا، ساعه الا ربع، ونرجعوا باش نديروا الطبقه الثالثه والنهائيه. اذا الطبقه الثالثه والاخيره غادي نحتاجوا لها ان شاء الله نصف كأس سكر، نصف كأس حليب، نصف كأس كاكاو مور. اذا كنوضعوا جميع العناصر. كيبقى لينا الزيت غادي نوضعوه على مراحل. اذا الخليط ديالنا ممكن تستعملوا خلاط كهربائي. اذا كنبداو نضيفوا الزيت ديالنا بشوي بشوي حتى كيعقد لينا الخليط. اذا كنصبوا خليط تزيين نهائي فوق الطبقه ديال الكريم شونتيي اللي بردات، كنوزعوه جيدا من الفوق وكندخلوها للثلاجه تبرد. اذا كان هذا هو الدسر ديالنا لنهار اليوم ان شاء الله. كيجي لذيذ جدا وحجم عائلي. طبقة البسكويت كتعطينا قرمشة لذيذة جدا. إذا عجبتكم الوصفة شجعوني باشتراك وبلايك، وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.